والحرب النفسية يعني كما يستعمل السلاح المادي أيضا يستعمل سلاح الإعلام، وهذا السلاح الغرض منه التشويش على الناس، الإرهاب، الإرعاب، نشر الشائعات، والله قتلوا، والله ضربوا، والله هزموا، والله نحن انتصرنا. الحرب النفسية من أخطر الحروب. الحرب النفسية عن طريق الإعلام من أخطر الحروب، لأنها تنقل الكذب، وأنت لم تصل إلى موقع الحدث، ماذا تفعل؟ وهذا الآن هذه من المشكلات. يعني الآن الإعلام أصبح قريب، الآن المعلومات أصبحت والأجهزة هذه أصبحت قريبة، فعلينا أن ننتبه، علينا أن نمحص على الإنسان أن يعرف أنه ممكن يكون في كذب، ممكن يكون في تدليس، ممكن ما يتلقف الأخبار يعني هكذا. في ناس بيتلقفوا الأخبار، في ناس ضعيفين تهزهم الأخبار. يعني صدق أنا شخصيا الأخبار اللي بتجي في الواتساب الواتساب أنا عندي الأصل فيها أنها كذب، الأصل عندي أنها كذب، والقنوات خاصة قنوات المجرمة هذه الأصل عندي أنها كذب، أي كلام. بعد شوية أمحص وأتابع وأتأكد حتى. لكن في ناس يجروا بسرعة بالخبر. لا، أنت لما تجري بالخبر وتنشر الخبر أنت ساهمت في هذه الجريمة، ساهمت في ناس الآن مؤمنين بالواتساب ده والوسائل اللي يسموها وسائل التواصل دي، مؤمنين بها إيمان قاطع. زمان في بداية الدعوة علماء لما يبينوا للناس الحكم الفلاني وأنه ده ما يجوز أو ما ثابت، بعض الناس كان يقول لك يا أخي ده في الكتاب، كتاب يقصد شنو؟ في الكتاب المطبوع. بعض الناس كان عندهم قناعة إنه ما في شيء بيطبع إلا يكون شنو؟ إلا يكون صح. لكن الله الآن يطبعوا كل السوء، يطبعوه يقول لك يا أخي ده في الكتاب. الدعوة قالت لهم ولو في الكتاب ما عليه سند من الكتاب العزيز ما حجة ولا عليه دليل من السنة. ففي ناس الآن الحرب الإعلامية أخطر من الحرب المادية، لأنها هي تمهيد، بتكون أصلا هي تمهيد الحرب المادية ثم متابعة للحرب المادية لتشويش المعلومات، يعني تزييف إنه الجيش ما انتصر، المتمردين انتصروا. لا، دي كلها حرب نفسية، وهم الآن يركزون على ذلك. فأنت أخي المسلم، أختي المسلمة، لا نتسرع في نقل الأخبار. كفى بالمرء إثما أن يحدث بكل ما سمع. ما طوالي كده، في ناس طوالي يقول لك شتى طوالي، تشوت ليه؟ تمسك عندك ثبت الكورة بعدين أكشف الملعب بعدين ولا شنو؟ مش طوالي كده يعني، ده اللي يكون خواف. فالآن الحرب النفسية شغالة شغل رهيب جدا وخطير، والناس يعني ما نكون كده. الآن الإعلام الأجهزة اللي قلناها دي فرض على الناس مع مرور الزمن أنها تهتم بها وتعتني بها وتتابعها. وفي البداية كانت المعلومات اللي بتجي معلومات معقولة يعني كده يدسوا فيها السم بطريقة ذكية، لكن الآن بعد ما الناس ارتبطوا بها أصبحت هي المصدر عندهم، أصبحوا يدسوا الكذب بوضوح. لكن نحن بنستعجل أحيانا. وفي ناس عندها يعني مشكلة حب السبق الصحفي، السبق في الأخبار. في ناس يقول لك سمعت بكده ولا ما سمعت. كيف ما سمعت؟ طوالي ينشر الخبر، والخبر يكون لسه ما مأكد. الأعداء بيختاروا ناس معينين، من خلالهم يبثوا الشائعات. نحن افترض نختار الناس اللي بيبثوا أو بينشروا، نديهم الحقائق عشان ينشروا الحقائق، عشان يغطوا على إيه؟ على الباطل.